اوكي ابي يكلمني عن شعوره الجزائر الفريق العربي الوحيد اللي راح يكون في كاس العالم Alhamdoulilah, on est content. Wallah, c'est une belle victoire. On remercie le peuple algérien. Alhamdoulilah, ils sont venus nous supporter. Merci, président de la République. Merci, tout le peuple algérien. قال لك احنا تعبنا على الفوز هذا لا وين قال لك تعبنا عليه من اول مقابله وقال لك نظن باللي هذا نستاهلوه لا فيكتوار هذه لا اللي تعبنا عليها ونهدوها للشعب الجزائري توقعها النتيجه بعد خساره في مباراه مصر قال لك ابخي لا ديفا دو ليجيبت ا 2-0 لابا ابخي On a oublié, on a tourné la page, on a oublié. On a été plus fort qu'eux. On les a battus à la régulière sur le terrain. Hadam Akin. يقول لك باللي المقابله هذيك احنا نسيناها ويعني تعرضنا على بعض الضغوطات من تمانيك يعني فوتنا يعني مراحل جد صعبه ويعني طوينا الصفحه وجينا للسودان باش نعاودوا نردوا الاعتبار للجمهور اللي ساندنا في المقابله تاع في مصر ويعني النتيجه هي اللي خلتنا نزيدوا قوه يعني ونبرهنوا باللي قادرين نروحوا لكاس العالم. شكرا. شكرا.